السلام عليكم، مرحبا بكم في مطبخ فاطمة الزهراء. اليوم رايحين نديرو لوبيا مشطو. نحتاج لهذه الكيفية رطل لوبيا رطل لوبيا. نحتاجو نكونو غسلناها فصصناها. نحتاجو الحبة بصل رابي، حبة طماطم كذلك رابي، ونحتاجو اللحم دجاج والتوابل. نحتاجو راس الحانوت وثوم وفلفل أسود، شوية قزبر وجامبو دجاج، لأن لا نستعمل الملح، ونصف كأس من الماء. هذو هما مقادير الوصفة. نبدأ الآن في التحضير. نضع الزيت قليل من السمن في الطاجين اللي راح نطيبوه فيه، أو يمكننا نطيبوها في الكيكوطة تكون أسرع. نضع كل المقادير مع بعض دون أن نحتاج إلى التقلية. نضع كل المقادير: اللوبيا، بصل، طماطم والتوابل. نضع راس الحانوت والثوم والفلفل الأسود مع كمشة القزبر. نفتت الجامبو دجاج، ما نوضعش الملح لأن جامبو الدجاج يكفي. وبعدين نضع قطع اللحم. نخلط كل شيء أولا، نخلط كل شيء مع بعض، ندمج المقادير مع بعض. كي تندمج المقادير جيدا نزيدو لحم الدجاج، كما رانا نشاهدو، ونضيفو نصف كأس من الماء. نغلق عليها ونخليها على نار هادية الطيب في غرضها. هذه هي الكيفية، ما تحتاجش ماء وتجي لذيذة. نتمنى تجربوها. وهذه هي الوصفة تاعنا واجدة في طبق التقديم. نتمنى لا عجبتكم الاشتراك وتفعيل الجرس ليوصلكم الجديد والإعجاب. شكرا.